مما يفعل في هذا الشهر الكريم، وهو كثرة لزوم المساجد. ذكر عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أنهم كانوا يقولون إذا دخل شهر رمضان نلزم المساجد نحفظ صيامنا، وهذا يدل على أن كثرة لزوم المساجد فيها أجر عظيم عند الله عز وجل، ولو لدقائق معدودة بعد الصلاة أو قبلها. والمرء ما زال في صلاة ما انتظر الصلاة، والمرء ما زال تسبح له الملائكة ما لم يحدث أو يتكلم، وهكذا من الأحاديث الكثيرة التي وردت عنه صلى الله عليه وسلم. فكلما مكثت في المسجد ولو دقيقة فإن لك أجر، وخاصة في رمضان. وقد جاء أن عبد الله بن أنيس الجهني ذكر عن أبيه أنيس الجهني رضي الله عنه أنه أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، اجعل لي ليلة، إني إمام قومي في البادية، فاجعل لي ليلة آتي مسجدك. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: إيتي ليلة 23. قال ابنه عبد الله: فكان أبي إذا جاءت ليلة 23 ربط دابته عند باب مسجد رسول الله ولم يخرج إلا بعد طلوع الفجر. ولذلك يقولون إن أقل الكمال أن يعتكف المرء ليلة كاملة أو يوما كاملا، كما دل النبي عليه الصلاة والسلام أنيسا في هذا الحديث. وأما أكمل الكمال فما فعله النبي عليه الصلاة والسلام، حيث كان يعتكف 10 أيام، وهذا من لزوم المساجد.